Contrôle numéro 1, semestre 1. في هذا الفيديو هذا غادي ندير غير لا بارتي ديال الشيمي ومن واحد لا بارتي اخرى ديال الفيزيك. بالنسبه لهاد الكونترول هذا الشيمي حتى هي كتقسم على دو بارتي، دونك لي دو بارتي سون انديبوندونت، يعني كيتقسم لجوج ديال الاجزاء مستقلين. لا بروميير بارتي فيها دي كيستيون دو كور، يعني الاسئله ديال الدرس. غنشوفوا لا ديفينيسيون دون اسبي شيميك، ومن بعد لا دوزيام كيستيون غادي نهضروا على دي تيست بور ميتر اون ايفيدونس دي اسبيس شيميك اللي شفتو في الدرس. شفتو 4. شفتو كومون ميتر اون ايفيدونس لا بريزونس دو غليكوز، l'amidon, l'eau de chaud. حتى بالنسبه لما كديروا لاسيديتي d'un milieu ولا لا ناتور d'un milieu، واش هو اسيد ولا باز ولا نوتر. داكشي شفتو في داك العام في الفيزيك في الشيمي في يعني في شفتو pH مليمترية. Voilà, donc la définition là, ça veut dire à quoi un test chimique? C'est une expérience dont le résultat visible permet de montrer la présence ou l'absence d'une espèce chimique dans l'échantillon testé. كناخدو un échantillon testé وكنبغيو مثلا شي مرسو، مثلا بحال المرسو ديال التفاح، المرسو مثلا ديال الخبز ولا شي حاجه، وكنبغي نعرفوا واش فيه مثلا لاميدون، واش فيه الماء، واش فيه الجليكوز اكسيتيرا. يعني كنديروا دي تيست. شنو كيبان لينا؟ يعني خصنا نشوفوا واحد التغيير. ملي كيوقع واحد التغيير كل حاجه وهذاك ديالها، يعني كيفاش شنو هو لوبسيرفاسيون ديال ديك التيست اللي غادي نديرو. دونك باغ اكزومبل مثلا في هذا الجدول غادي تشوفوا ملي غادي نجاوبوا عليه. Donc on a les cœurs de filling plus le chauffage et le mettre en évidence quoi. La même chose avec le sulfate de cuivre en hydre, et mettre en évidence la présence de quoi. La troisième question se forme d'un tableau. Remplir le tableau suivant en mettant une croix sur la case convenable. Comme on a le sucre, l'acide citrique, je vois si est naturel ou là synthétique. La dernière question, c'était deux techniques d'extraction des espèces chimiques que vous connaissez. Je fais deux techniques d'extraction اللي شفتو في الدرس. غادي نقولوهم، يعني هذا هو لا كيستيون 4. نجاوبوا على هاد لي كيستيون. Voilà, donc la définition d'une espèce chimique, ça veut dire quoi? Une espèce chimique est un ensemble d'entités chimiques. شنو هما هاد l'identité بحال l'atome, l'ion et les molécules خاصهم، ولكن خاصهم يكونوا identiques، يعني يكونوا بحال متشابهين. إلا كانوا مختلفين راه ما بقاش une espèce chimique، نقولوا c'est un mélange. Voilà, donc la deuxième question نعمروا هاد الجدول. Donc les cœurs de filling plus le chauffage، اش كيبين لينا بلي عندنا في ديك ليشانتيون تيستي راه كاين الجليكوز. بالنسبه للسلفات دو كويفر اون هيدر، شنو كتبين لينا؟ هذه السلفات دو كويفر اون هيدر اللون ديالها ابيض، يعني سي اون بودر بلانش. اون فوا كتكون اون كونتاكت مع الماء كتولي بلو. Donc ils mettent en évidence la présence de l'eau، يعني الماء. بالنسبة l'amidon كنستعملو l'eau-lyodé هو باش كنعرفو واش كاين l'amidon ولا لا. بالنسبة CO2 تشرجت الثمنة، يعني كنعرفوه بلو دو شو qui se trouve. La troisième question. Deuxième question. Voilà, يعني le sucre هو naturel، acide citrique هو synthétique. ولكن نردوا البال هنا l'acide citrique. إلا كان l'acide citrique كتبوها لكم غير بحال هكا دونك راه synthétique، ولكن إلا قالوا لك راه
جبناها من لو سيترون من الحامض راه هي ناتوريل. فوالا 4. دونك دو تكنيك ديكستراكسيون راه شفتوهم. كاين اكستراكسيون بار سولفون اللي هي ليكيد غادي نشوفوه نيت في واحد التمرين، او هيدرو ديستيلاسيون حتى هو راه شفتوه بالضبط. يعني كاينين هاد الجوج سو سون دو ميثود d'extraction. نمشيو دابا la deuxième partie, extraction de montant. غادي نشوفو l'extraction de montant. Le montant شنو هو؟ donc là le montant est un des constituants de certaines espèces de menthe. يعني ان هاد لو مونطون كاين في النعناع، وهو اللي كنديروه في الحلوى ولا في السيرو الى اخره، يعني كنستعملوه في لي برودوي alimentaires. On veut extraire les huiles essentielles de menthe poivrée. يعني حنا بغينا نخرجوا هاد لي زويل اسونسيال، يعني اكستراكسيون. دونك غادي نديرو اون تكنيك ديكستراكسيون اللي هي يعني نشوفوا لو نون ابري. يعني كناخذوا هنا لي فلور دو لا مونت، يعني النعناع كنحطوا هنا النعناع مع الماء، ومن بعد كنديرو دي بيير بونس ونسخنوه يعني جوسكا ليفوليسيون حتى الغليان، ومن بعد كيكون هنا واحد البخار كيطلع، كتجي هنا لهاد هذا يعني الريفريجيرون من بعد كيكون لا كوندونساسيون. دونك لو رول دو ريفريجيرون هي لا كوندونساسيون دي فابور، et après كينزل وكنحصلوا على لو ديستيلان اللي فيه دي زويل اسونسيال اللي كنقلبوا عليها حنا واللي بغينا نخرجوها. لي كيسيون اللي تعطاونا هنا بحال هادشي راه كاين بزاف، مثلا الكتابه الهضره الى اخره. المهم نقراو حيت كاينين ديك الاجوبه هنا بحال مثلا رقم 1 و 2 هادو ديال لي جوندير راه كاينين هنا بحال لو ديستيلا هو 8 الى اخره. يعني هنا كاين في لا كيسيون 2. هنا غادي نمشيو مباشره ونجاوبوا على لي كيسيون. Donnez le nom de cette technique. يعني اش كتسمى هاد لا technique. Légender le schéma de montage utilisé. يعني غنشوفوا هاد الارقام كل واحد وسميتو. Donc quel est le rôle de Pierre Ponce? Pierre Ponce اللي زدنا شنو هو لو رول ديالو. فوالا دونك نجاوبوا على لا كيسيون الاول. هاد التكنيك كتسمى لا تكنيك كتسمى هيدرو ديستيلاسيون. بالنسبه ليجوندي لو شيما لا بروميير دونك الرقم 1 دونك غنشوفو اش كيتسمى شوف بالون. 2 كيتسمى ميلونج رياكسيونيل. شوفوا جوج راه السهم ديالو كيشير لداخل ديال هاد لو بالون، دونك انا جوج هذا ميلونج رياكسيونيل. 3 بالون. 4 ترمومتر، فوالا هو الترمومتر المحرار. 5 سورتي دولو، يعني ملي كيخرج الماء، لان هذه كتسمى لو ريفريجيرون يعني كتبرد. باش كتبرد كنديروا الماء ديال الروبيني. هنا راه كيدوز هنا واحد لي تيوب كيمشي نيشان غير هذه دايره عليه، والماء كيدور وكيخرج، وراه ما دخلش كاع في الداخل ديال هاد يعني هاد الميلونج رياكسيونيل، يعني ما كيأثرش عليه، غير هو كيبرد لي فابور باش يتكاتفوا ويعطينا دي قطع، يعني يعطينا دوك قطرات ديال الماء. فوالا يعني يا بخي لاك 16 هي 6 بالون تا اريفي دو لو، يعني هنا يكون اريفي دو لو. وسبعة اللي هي مهمة في هاد المونتاج، اللي هي مهمة كتسمى ريفريجيرون. 8 هي الديستيلا، يعني الديستيلا هي اللي كنحصلوا عليها وهي اللي بغينا يعني في الاخر ديال هاد المونتاج. Le rôle de Pierre Ponce. La Pierre Ponce permet de réguler l'ébullition et homogénéiser la température du mélange. يعني هاد البيير بونس شنو هو الدور ديالو؟ هو يعني ريغولي، يعني بالعربيه يعني ريغولاتور ديفوليسيون، يعني كيقاد ليا هاد ولا كيضبط ليا الغليان. شنو هو كيضبط ليا؟ يعني باش ما يخرج ماشي بحال كما حيت مثلا الا كنا
كنعمروه اتاي كنديرو مثلا اتاي اون فوا كنعمروه كيطلع حنا هاد لي بيير بونس ما كيخليش هاد لو ميلونج رياكسيونيل اللي فيه لي فلور دو مونت فيه الماء باش ما يطلعش ملي كيبقى كيغلي شويه عليه هوموجينيزي لا تمبيراتور حتى لا تمبيراتور تكون في لو ميليو رياكسيون تكون بحال هوموجين ماشي تكون واحد البلاصه بارده وحده بحال مثلا عندنا لتحت كيكون سخون وهنا كيكون بارد ولكن هاد لو بيير بونس كيخلي كلشي واحد لا تمبيراتور ديال في لو ميليو رياكسيونيل تكون بحال فوالا نشوفو دابا لا سويت ديال هاد لا بارتي نيميرو 2 afin de récupérer les huiles essentielles يعني هنا ملي درنا l'extraction ديال les huiles essentielles pardon les huiles essentielles غادي نديرو دابا l'extraction par solvant لان لو ديستيلا اللي حصلنا عليه قبل كيكون فيه دو فاز كتكون فاز اورغانيك اللي فيها داك لي زويل اسونسييل ولا فاز اكوز اللي فيها الماء ولكن حنا بغينا او كيكون غالبا يقدر يكون مثلا هوموجين حنا بغينا نخرجو كنستعملوا واحد لو سولفون كيتسمى واحد السائل اللي كيتسمى يعني حيت هنا راه كنديروا ديستراكسيون ليكيد دونك هذا سي ان ليكيد شنو كناخذوا داك لو ديستيلا اللي فيه لي زويل اسونسييل مع داك لو سولفون اللي هو اكستراكتور كنديرو في لومبول ا ديكونتي لومبول ا ديكونتي راه شفتوها في 7 وحتى شفتوها يعني تكون شفتوها في الدرس ومن بعد شنو كنديرو كنحركو ديك لومبول ا ديكونتي كنسدوها بعدا كنحركوها الى اخره ولا كنديروها حتى كتفرق يعني حتى كتكون عندنا دو فاز دونك اون ليس ديكونتي انت كتفرق لدو فاز يعني فاز اورغانيك وفاز اكيوز من بعد كيعطيك واحد لو طابلو دونك هنا الي دي دوني دو طابلو سي دوسو هاد لو طابلو كيلي لو سولفون ديكستراكتور بوطون شوازيا سيفي غالبا كيعطيكم واحد الطابلو بحال هكا كيقول لك اعطيني لو سولفون اكستراكتور او لو ميو سولفون اكستراكتور يعني كيعطيك بزاف واش هو سيكلو اكزان ولا تولوين هنا باش نعرفو غادي نشوفو شنو هما لي كونديسيون اللي غادي نجاوبو على هاد لا كيسيون فوالا دونك من بعد باش pour vérifier si les huiles essentielles demandent obtenues après décontation يعني هنا décontation contient de montant بغينا نشوفو هاد لي زويل اسونسييل واش فيها لو مونطون ولا لا اشنو كنديرو دونك كنديرو لا كروماتوغرافي يعني واحد الطريقه اللي هاد الطريقه هادي من بعد غادي نشوفو شنو هي دونك غادي نعطيو لي بوت هاد لا كيسيون حيت لا كيسيون 5 قالك دوني بريفمون لي بوت دون كروماتوغرافي فوالا ومن بعد لانتربريتي دو كروماتوغرام هو هذا يعني كيكون فيه دي طاش غادي نشوفوا شنو كنقصدوا بهذا الشيء وهنا كتكون واحد المسطره غادي نشوفوا حتى هي فاش غادي نحتاجوها في لا كيسيون 7 ملي كيقول لك calculer le rapport frontal RF de l'amande et de l'eucalyptol اللي هو غادي نشوفوا شنو هو l'eucalyptol هذه كيسيون يعني لا كيسيون 4 donc pour choisir donc un solvant يعني اللي هو extracteur donc on doit choisir un solvant شنو هما les conditions ne soit pas miscible avec l'eau يعني ما خاصوش يكون قابل للامتزاج مع الماء ما يكونش قابل للامتزاج مع الماء خاصو يعطينا ان ميلونج هيتيروجين يعني غير متجانس وشنو مازال لا كونديسيون الثاني خاص تكون لا سولوبيليتي دو لا مونطون اللي بغينا نخرجو تكون سوا ماكسيمال تكون اكبر يعني الذوبانيه تكون كبيره حنا الا مشينا لذاك الجدول يعني دابخي لو طابلو شنو هما فين كاين هاد لي كونديسيون يعني يكون نون ميسيبل تكون لا سولوبيليتي تكون ماكسيمال الا كان يعني هو في الحاله ديال الا رجعنا لذاك الطابلو غتلقاو هو تولوين يعني علاش car il est non miscible avec l'eau et la solubilité de l'amande dans le solvant est grande هادو هما لي كونديسيون Donc, غادي donner les brièvement les
du but d'une chromatographie. Chromatographie, je n'ai le but ديالو. Donc c'est une technique de séparation. Donc le but الاول هو séparation. Elle sépare. Parce qu'il sépare les constituants d'un mélange. والثاني identification des constituants d'un mélange. يعني مثلا هنا الا جينا لهاد كروماتوغرام اش كيدير؟ بحال مثلا خدينا لي زويل اسونسيل هي 3 فرق لي كونستيتيون هادو هاد لي تاش سو سون دي كونستيتيون يعني يعني المكونات ديال هاد لي زويل اسونسيل مثلا هنا 1 2 3 4 5 كتكون من 5 ديال لي زويل ديال لي كومبوزونت ايدونتيفي كنعرفوا اشنا هي هاد لاطاش مثلا وهادي غادي نعرفوها وهادي غادي نعرفوها اوكي يعني هاد لي كيسيون غادي نجاوبوا عليها في لا كيسيون 6 دونك لانتربريتي يعني سو كروماتوغرام غادي نشوفوا شنو هو غادي نشرحوا هاد لو كروماتوغرام بالنسبه لي جينا هنا شحال عندي ديال لي ديبو هذا بعدا هادي كتسمى بلاك وفيها يعني سيركوش مانس وفيها دو تري كاين هاد لو تري كاين هذا كيتسمى هاد السطر هذا كيتسمى لين دو ديبو وهذا كيتسمى لين دو فرون ياك هاد الجوج وعندي هنا شحال من ديبو كناخذ واحد القطره هنا 2 3 4 5 وكنخليهم من بعد وكيعطينا وكيتسيباريو هادشي وكيعطينا دي طاش من بالنسبه الا كتشوفوا بالنسبه لواحد اللي هو لو مونطون جوج اللي هو مونطول 3 لي زويل اسونسيال يوكاليبتول هو 5 وهنا مونتو فوران هنا 5 انا ما السميات مكتبتوش عليهم فهم يعني هاد كروماتوغرام شنو هو الا كتشوفوا بالنسبه لواحد وجوج وربعة وخمسة 1 2 4 و5 كلهم كيعطيونا اون سول طاش يعني طاش وحده طالعه هي طاش وحده حنا كنقراو ديما هاد الكروماتوغرام يعني فيرتيكالمون بحال هكا يعني هنا 5 هادو سو سون دي كور بور ماشي ميلانج دونك لو مونطون 1 لو مونطول 2 يوكاليبتول 4 et le manteau furan 5 sont des corps purs. Car chacune des espèces chimiques ne donne qu'une seule tâche. يعني كيعطينا غير une seule tâche. Voilà. يعني سواء يعني هاد لا بالنسبة لواحد جوج باردون 4 و 5. Voilà. بالنسبة لي زويل اسونسيال شحال عطاتنا بليزيور طاش 1 3 هادي 1 2 3 4 5 يعني ماشي هي كور بور ماشي جسم خالص يعني سي ان ميلانج او بيان سي ان كور كومبوزي علاش لان لي زويل اسونسيال ال بريزونط بليزيور طاش عطاتنا بزاف ديال لي طاش وبغينا نعرفوا مناش كتكون يعني واش فيها بعدا لو مونطون هاد لي زويل اسونسيال شنو غادي ندير كنشوف هاد الطاش الاولى هي واش عندها لو ميم نيفو مع طاش شي طاش كاينه في 3 كاينه يعني هي ça veut dire quoi ça veut dire ان 3 il contient هاد رقم 1 اللي هو مونطون يعني فيه يعني هاد لي زويل اسونسيال اللي خرجنا راه فيه المونطون علاش لان عندها لو ميم نيفو بالنسبه لجوج واش كاين في 3 كاين ها هو لان عندها واحد 16 بحال عندهم نفس المستوى صافي ونفس الارتفاع بالنسبه للربعه واش كاينه شي طاش هنا لا يعني ما كاينش هنا في 3 دونك هنا كاين هنا واحد الخطا ديال نصحو يعني كاين غير واحد وجوج 4 ما كاينش دونك غنحيد هاد 4 ديال صح هاد الخطا اللي درت هو فوالا ونشوف دابا 5
5 واش كاينه. غادي نتلاقى مع لاطاش ديال 5، غادي نشوف واش كاين شي طاش اخرى مع 3 ميم نيفو كاينه، دونك يعني ان هاد 3 حتى هي فيها 5. دونك هاد لي زوي ليسونسييل il contient يعني فيها دي اسبي شيميك 1 2 et 5. هادو الاخرين اللي بقاو يعني هادي مع هادي، يعني كاينه شي وحده اخرى هي ما عرفتهمش لان ما عطاوناش شي طاش اخرى، يعني ما عرفتهمش، كنعرف غير هادي وهادي. Voilà, donc calculer le rapport frontal RF de la menthe 1 et de l'eucalyptol. Les voilà. Donc pour 1 RF كيفاش كنحسبوها؟ ديما RF شنو كنديرو؟ كنشوفو من هنا حتى لهنا، يعني من هنا باردون، يعني من هنا حتى لهنا، ها هو من هنا حتى لهنا كيتسمى، يعني كنسميوه اش كبيره، هذه هي اش كبيره. وحنا بغينا بوغ ان اش صغيره هي هذه، يعني من هنا، يعني هذا الطول هذا حتى لهنا، هذه هي اش صغيره، هي نسميوها اش ان مثلا. كنشوفوا هنا لا ديستونس، يعني من هنا حتى لهنا 10. داكشي علاش عطاكم هاد المسطره كندير 10، ها هي 10. لا نشوفوا من هنا لهنا تقريبا غادي تجي في 7 ولا 9 ولا 6.9، يعني حنا نديرو 7، وإلا حسبنا هي 0.7 هنا 100 اونيتي لان ان رابور لو رابور فرونتال. بالنسبه ل ار اف بور eucalyptol، بور eucalyptol، يعني هنا غادي ناخدو غادي ناخدو ديما اش، يعني ديما ار، الا بغيت ار اف ديما شنو هو ديما الا بغيت نحسبو، يعني هو اش على اش صغيره. اش كتكون ديما من هذا الخط حتى لهذا الخط، على اش صغيره نشوفو فين هي 4، ها هي فوالا، ها هي 4، هذه هي اش 4، سميوها اش 4 مثلا، هي اش 4. الا جينا نديرو الاسقاط على المسطره باش نعرفو شحال كنلقاوها هي 3، دونك 10 على 3 كتعطينا 0.3.